اليوم أيها الأصدقاء لدينا فكرتين في هذا الدرس، لأن الجهة التي تم عرض الفيديو من قبلها تم شرح الفكرة الأولى والثانية، ولم أرد تجزئة الفكرتين. إنها عبارة عن جمع. نحن نعرف علاقة الجمع في الجدول الذي يحتوي على أسماء المندوبين والذي يحتوي على مبلغ المبيعات. وهنا يوجد تصنيف أو جدول آخر يوضح المنطقة أ من هم المندوبين، والمنطقة ب من هم المندوبين، والمنطقة ج. فإذا نحن إذا أردنا أن نعرف مجموع مبيعات المنطقة أ عن طريق هذا الجدول، طبعا إني رتبتها مع بعض لكي يتم الشرح بطريقة أسهل. نلاحظ أن مجموع المنطقة أ هو 3 ومجموع المنطقة ب هو 6 ومجموع المنطقة. كيف تم وضع هذه العلاقة؟ عن طريق الدالة الأولى والدالة الثانية. الدالة الأولى التي أخذت ما هو موجود من B2 لB10 عن طريق sum ifs، وبالمقابل الخانة الثانية لهذه الدالة أخذت العمود من A2 لA10، وفي نهاية الخانة الثالثة لهذه الدالة حددت أنها تريد ما هو موجود من F2 للF4 بالنسبة لهذه الخانية هذه الخلية، أما هنا من G2 لG4 وهنا من H2 لH4. فإذا الثلاث خلايا متشابهين في البداية، لكن الاختلاف موجود هنا. بهذه الدالة نلاحظ أننا إذا طلبنا F9 من هذه الدالة نلاحظ أن النتيجة تكون 1 1 1. هنا يتم جمع العلاقات لأنها تعتبر كمصفوفة. فإذا تم شرح هذه العلاقة، هذه الفكرة، أنه لدينا هذا الجدول، ونحن إذا رتبنا عشوائيا الجدول سوف تبقى النتيجة أكيد، لكن الموضوع سوف يكون سهل للمستخدم أو للموظف عندما يطلب منه المدير إنشاء مثل هذه العلاقة، مثل هذا الجدول. فإذا الفكرة جميلة جدا، أنه لدينا جدول فيه أسماء المندوبين والمبيعات. هذا العمود مخصص للشرح التالي. أما هذا العمود الأول والثاني نريد أن نعرف منطقة أ ما هي مجموعها. فإذا نعتبر هذا العمود هو داتا، ليست علاقات رياضية، ليست شفرة. فإذا يتم الجمع عن طريق ما هو موجود في العمود المندوبين، لأن يوجد تقاطع مع عمود المندوبين مع اسم العنوان هنا، وبذلك نحصل على النتيجة أننا عندما نقول أن الموجود في البي والموجود في الأي، أعطيني ما هو الموجود في الإف، أعطيني ما هو موجود في عذرا للانقطاع. فإذا الفكرة الأولى تم شرحها، أننا حصلنا على مجموع على حسب المناطق. فكرة جميلة جدا ومستخدمة وتفيد جميع الذين يعملون في الإكسل. لا أريد أن إعادتها، لكن الموضوع أن هذا الجدول يرتب المندوبين حسب المناطق، وهذا جدول عشوائي لم يحدد المجاميع، وطلب منا المنطقة أ ما هي مجموع المبيعات عن طريق العمود الأول والعمود الثاني استنادا لهذا الجدول. انتهينا من هذه العلاقات. الآن مطلوب شرح الطلب الثاني الذي سوف يعالج موضوع آخر.
هذا الموضوع سوف ندرسه الآن بشكل مفصل. يوجد لدينا جدول، هذا الجدول يحتوي على أسماء المندوبين عشوائيا وقيمة المبيعات، ونريد أن نكتب شفرة دالة أولى ثانية ثالثة مع إشارة ناقص ناقص مع ناقص 5 مع إشارة ضرب. يوجد عدة شروحات لهذه الدالة لكي نعرف أن جورج واحد تابع للمنطقة، لكي نعرف أن جون بي تابع للمنطقة بي، استنادا لهذا الجدول. سوف نشرح هذه الدالة الطويلة بتجزئتها. عندما نضع الدالة التي تعطينا ما هو موجود ب F2 ل H4، ما هو موجود من F2 ل H4 ناقص 5. لماذا؟ لأن الF تسلسلها 1 2 3 4 5 هي العمود السادس، هنا العمود السابع وهنا العمود الثامن. أما عندما نضع لها ناقص 5 فإذا يتم الطرح. لنلاحظ النتيجة. إذا أخذنا الF9 بدون ناقص 5 نلاحظ أعطانا أن موقع ما أنت تطلبه من F2 ل H4 من F2 ل H4 هو 6 7 8. أما عندما نضع له الناقص 5 نلاحظ أنها أصبحت 1. ماذا نستفيد؟ إشارة الضرب هي ناتج هذه العلاقة نضربها بالعمود الأول والعمود الثاني والعمود الثالث. لنلاحظ السطر الثاني يعالج أنني أريد أن أسأل إذا F2 ل H4 تساوي A10. A10 أي أنها اسم المندوب. إذا كانت تساوي، لنلاحظ F9 ماذا تقول. إذا كان هذا المجال من F2 لل F4 تساوي A10 أن هذا المجال كله. إذا طلبنا ال F9 نلاحظ أنه يتابع ويقول إنه صح في آخر سطر. ولكن نحن لا نريد الترو والفولس. عندما نضع له ناقص ناقص نلاحظ النتيجة أصبحت عندما نضع له ناقص ناقص لاحظ النتيجة أصبحت 0 0 0 إلى 1. بهذه الحالة الناتج الموجود هنا إذا تم ضربه مع الناتج الموجود هنا نلاحظ ما هي النتيجة التي سوف نحصل عليها. إذا 0 ضرب 1 0 ضرب 2 0 ضرب 3 ماذا يستنتج من ناتج الضرب؟ يستنتج في الأخير 3، بما معناه أن الواحد ضرب 3. وهذه الدالة هي التي سوف تعطي النتيجة الأولى وتقول أنه موجود في العمود الثالث، وبما معناه الإندكس يعطينا ما هو موجود من نص، إنه موجود من نص المنطقة G. فإذا الدالة تعالج عدة أمور. الأولى تعطينا موقع الجدول 1 2 3. الثانية تقوم بمعرفة التوافق، أن هذا المجال هل يتوافق مع ال A10 يتوافق معه في آخر خانة. وبعملية الضرب وعملية الناقص 5 استنتج أنها 3. وهذه المصفوفة أخذت أنها العمود الثالث، والإندكس في النهاية أعطتني اسم العمود
الثالث. شكرا لمتابعتكم. أرجو أن يكون هذا الدرس غير معقد. لقد حاولت أن يكون الشرح كافيا ووافيا لكي تستفيدوا من هذه الميزة، لأننا جدا نستفيد من أن جدول ومبيعات ولا نعرف المناطق، ولدينا جدول آخر موزع فيه المناطق يمكن أن نصنع دالة ولو طويلة وفيها شيء من التعقيد لكننا تفيدنا فعلا. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله.